يعني بشرفكم بغيرتكم وبناموسكم، شكبر اللقب العلمي ماله؟ دكتور قصي، الإعلامي الدكتور قصي، الله شكبر اسمه. أحمد الشرع ليش خايف؟ ولا أريد لي هاي الحكومة، أريد لي هاي الحكومة الإيرانية اللي موجودة عندنا بالعراق تنتج لي واحد بحظ، يعني متحدث باسم الحكومة، إعلامي باسم الحكومة، إعلامي بالبلد. أريد لي واحد بحظ ويعرف يسولف، ماكو. يعني سؤال، أنت اللي مسمي نفسك دكتور قصي، بالله عليك، بالله عليك، اللي عمره 22 سنة واجى يقاتل الامريكان وانسجن عند الامريكان ورجع طلع ورجع يكمل قتاله ببلده ورجع يقاتل اعتى نظام دكتاتوري ورجع قضى على هذا النظام الدكتاتوري وحرر بلده واصبح رئيس لمدة 20 سنة هو يقاتل. هو هذا اللي يخاف ويقاتل ها تحت القصف وتحت مو قاتل بالكلاوات، بوق وسلب ونهب، وجاء قال لك انا سياسي وكذا وهاي. يعني هذا اللي يخاف لو هذول اللي جو ورا الدبابة الامريكية يخاف؟ من اللي يخافوا برايك؟ زين، من اللي خاف برايك؟ من اللي خاف برايك؟ اللي كان يصرح قبل كم يوم انه هذا الرئيس ارهابي، واليوم يروح خلسه الى قطر يتوسل انه يلتقي به. هو هذا اللي خاف لو هذا اللي خاف؟ انا ما جاي افتهم شلون جاي تقيسون الامور، شلون جاي تحسبونها انتم الولائيين. ما اعرف، ما اعرف والله العظيم ما اعرف شلون جاي تقيسونها. منو اللي برايك اللي لازم يخاف؟ ومنو برايك اللي خايف؟ اللي يروح خلسه شعبه ما يدري بيه وعلى السريع يروح ويلتقي بهذا الرئيس اللي كان يسميه قبل كم يوم ارهابي، لو الشخص اللي قضى عمره يقاتل. ما اعرف منو اللي يخاف، ما ادري. اريد النوعية اللي تتعاطونها، اريد منها النوعية اللي جاي تتعاطون منها، اني اريد منها، لان مخليتكم طايرين هيك بالسما ما تعرفون حتى شو تسولفون. اريد منها هاي النوعية، مخليتكم مرتاحين ناقصين.